السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم والف مرحبا. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نشارككم collection جديدة فيها جوج الانواع ديال الكسيوات، تقطيعات مختلفة، وغادي نشارككم les tailles اللي عندنا، وكذلك في اخر الفيديو غادي نشارككم واحد الجلابه بالقميص ديالها او القفطان ديالها. اذا هاد الكسيوات اللي كتشوفوا فيها تقريبا 7 ديال الالوان، وبالنسبة لل taille راه ال grande taille، يعني تلبس الرقيقة، ال moyenne وكذلك العامره. فيها noir في النص وفيها الوان اخرى في النصف الاخر. كاين فيها الموف، كاين فيها ال vert eau، كاين فيها كذلك l'orange مغلوق. بصراحة كتجي زوينة هذه اللي فيها noir و l'orange وبالصديفات في الوسط، والبصاله ديالها رائعة جدا وانيقه جدا. العشاق الطله المميزة، راه هاد الكسيوه خطيرة. بالنسبة للثمن ديالها 230 درهم. وبالنسبة لهاد تقطيعه اخرى او بصله اخرى، هاد الكسيوه للمحجبات وكذلك لغير المحجبات، يعني اللي بغات كسوه مرتاحة خفيفة تقدر تلبسها. كذلك السيدات الحوامل يقدروا يلبسوها بلا ceinture، بلا صمته. فيها حتى هي الوان باردة، فيها ال noir، فيها ال bleu ciel، فيها الرمادي، فيها المرتديله، فيها ال rose bébé، فيها ال vert eau، فيها كذلك ال gris، gris بارد، فيها جميع الالوان ديالو، ال gris البارد والمغلوق، فيها ال rose fuchsia وفيها الرمادي، فيها كذلك ال vert، ال dégradé ديال les verts كلهم كاينين، وفيها ال rose bébé. اذا هادو هما الالوان اللي عندنا. مرحبا بكم والف مرحبا. الثمن ديالها 180 درهم. وهذه هي الجليبه اللي قلت لكم ديال جوهره بالقفطان ديالها، كتجي زوينة للحضور، المناسبات، يعني جلابه مميزة جدا وفيها واحد المزيج من الالوان خطير جدا. هانتوما كتشوفوا بالراندا عريضة حتى لتحت، والقفيطين لتحت بالكمام حتى هو بالراندا، وفيه واحد التقطيعه زوينة. هانتوما كتشوفوا فيها les tailles كاملين، ال XL، double XL وال médium. الثمن ديال هاد الجلابه 490 درهم. ومرحبا بكم اللي عشاق الطله المميزة والالوان الرائعة. نتوما كتشوفوا معايا لون ينسي في لون. اذا نخليكم لاخر الفيديو باش تسكرينيو الشكل واللون اللي عجبكم، وتواصلوا مع السيدة المكلفه بالتوصيل لجميع المدن المغربية. noir مع ال blanc كيجي واعر. مرحبا بكم، نتمنى انكم تفرجوا.